پانچواں کلمہ استغفار، پانچواں کلمہ استغفار، استغفار معنی توبہ کرنا، استغفار معنی توبہ کرنا، استغفر اللہ، استغفر اللہ، ربی ربی، من كل ذنب، من كل ذنب، أذنبته، أذنبته، عمدا أو خطأ، عمدا أو خطأ، سرا، سرا، أو علانية، أو علانية، وأتوب إليه، وأتوب إليه، من الذنب الذي، من الذنب الذي أعلم، أعلم، ومن الذنب الذي، ومن الذنب الذي لا أعلم، لا أعلم، إنك أنت، إنك أنت، علام الغيوب، علام الغيوب، وست ستار العيوب، وستار العيوب، وغفار الذنوب، وغفار الذنوب، ولا حول، ولا حول، ولا قوة، ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، إلا بالله. چھٹا کلمہ رد کفر، چھٹا کلمہ رد کفر، رد کفر معنی کفر مٹانا، رد کفر معنی کفر مٹانا، اللہم انی، اللہم انی، اعوذ بکا، اعوذ بکا، من أن أشرك، من أن أشرك بك شيئا، بك شيئا، وأنا أعلم، وأنا أعلم به، به، وأستغفرك، وأستغفرك لما لا أعلم، لما لا به، به، تبت عنه، تبت عنه، وتبرأت، وتبرأت من الكفر، من الكفر، والشرك، والشرك، والكذب، والكذب، والغيبة، والغيبة، والبدعة، والبدعة، والنميمة، والنميمة، والفواحش، والفواحش، والبهتان، والبهتان، والمعاصي، والمعاصي، كلها، كلها، وأسلمت، وأسلمت، وأقول، وأقول، لا إله، لا إله إلا الله، إلا الله، محمد رسول الله، محمد.